صباح الخير وصباح الصحة والسلام عليكم مستمعينا الكرام، وإن شاء الله جمعة مباركة كنتمنوها لكم جميع. حلقة جديدة اليوم من برنامجكم صحة وسلامة، غادي تكون رفقة الأستاذ محمد أحليمي متخصص في التغذية الصحية والحمية العلاجية. عنوان الحلقة هذا الصباح هو الزيتون بين الاجتهادات والمبادئ الأساسية، وغادي نعرفوا علاش اختارينا هذا العنوان في الحلقة ديال اليوم. صباح الخير أستاذ أحليمي، مرحبا بك معنا. تحية لك أستاذ عفاف، وتحية لفريق العمل، وتحية للمستمعين الكرام، وصباح الصحة والسلامة للجميع إن شاء الله. شكرا جزيلا. أكيد أنه العنوان ديال الحلقة فقط للأمانة باش نقول للمستمعين الكرام هو كان من اختيارك، أنا عرفت علاش. معروف على أنه القاعدة هي كتغير لكن المبدأ ثابت وما كيتغيرش، فاحنا داكشي علاش سميناها الزيتون بين الاجتهادات والمبادئ الأساسية، لأنه المبادئ يعني فيها نوعا ما التزام، وأكيد على أنه الموسم ديال جني الزيتون محتاجين المستمعين الكرام يعرفوا بزاف ديال النقط اللي هي أساسية. أستاذ أحليمي معك، وكذلك يعني توصلنا بالعديد من التساؤلات خلال هذا الأسبوع اللي مازال كتسنى الإجابات ديالك إن شاء الله، وغادي نتعرفوا عليها خلال الحلقة. غادي فقط نذكر المستمعين اللي بغاو يتواصلوا معنا في الحلقة ديال اليوم 05 22 46 72 50 51 أو 52، وكذلك 05 22 88 00 60 61 أو 62. هذه كلها أرقام مفتوحة أمامكم. مرحبا باتصالاتكم، بمكالماتكم وبتساؤلاتكم. أستاذ أحليمي كنتمنى على أنه الاختيار ديالك للعنوان كان فعلا كيف ما قلت أنا. نعم أكيد وفي محله أستاذ عفاف. إن شاء الله نستمروا في الحلقة ديال الزيتون، وهذا بناء على الطلب ديال الناس، لأن بغاو استفسارات باقي نجاوبوا على الأسئلة، بزاف ديال الأسئلة، وحنا في موسم زني الزيتون إن شاء الله بإذن الله، من أجل أننا نكملوا على هاد. وحنا كنهضروا مع الناس ديال الزيت والزيتون، كنهضر أنا كنسميهم الذهبية، يعني كاينين اللي كيبيعوا الذهب اللي كتعرفوهم كاملين الناس المستمعين، وكاينين هادو الذهبيه من نوع اخر. الذهبيه ديال زيت الزيتون هما اللي كيبيعوا هاد الذهب هذا، لان فعلا ذهب وغنشوفوا، وكنا شفنا مرارا وتكرارا، وان شاء الله اليوم نزيدوا نتعمقوا، خاصه نهضروا على الجانب التقني. وهذا الشيء هذا استاذ عفاف جا بناء على الملاحظه ديالي اللي لاحظت ان بعض الناس ما كنجمعش كل شيء، مي بعض الناس اللي كيقدموا كيفاش تصاوب الزيتون، كيفاش تصاوب بزاف ديال الامور، وكنشوف خاصه بعض القنوات ديال هذا اليوتيوب كتلقى مليون جوج المليون. كنقول انايا ما نبغيش بالمصطلح العامي ديالنا، ما نبغيش انا مليون ديال الناس يتزرفوا بهذه الطريقه هذه، وارتئينا اننا نهضروا. لان سؤالي انا، حنا هذا الزيتون واش غنصاوبوه غير باش ناكلوه؟ خصنا يكون اكل وتغذيه. شنو الفرق بين الاكل والتغذيه؟ الاكل كتاكل وصافي، خديتي حلوه راك كليتيها، واش تغديتي؟ لا ما تغديتيش، لان المغاربه كيقولوا واش تغديتي. شنو معنات الاكل والغذاء؟ الغذاء يعني حنا بغينا الزيتون يكون اكل وغذاء، يعني انت تاخذه وتوصله لفمك، ملي كتوصل لفمك هذاك سميتو الاكل، ملي كتستافد من حيث العناصر الغذائيه فهو سميتو التغذيه. فكاين الناس اللي غير كياكلوا الزيتون، كاين الناس اللي كيتغداو على الزيتون. فغادي نشوفوا اليوم ان شاء الله، وانا دخلت لقيت بزاف ديال الامور، واكبر كلمه سمعتها استاذ عفاف وهي اللي ثارت الفضول ديالي، هي الكلمه ديال المروره. كيفاش نحيدوا المروره؟ كيفاش نقضيو على المروره؟ انا سؤالي، لو كان الله سبحانه وتعالى بغى هاد الزيتونات تكون حلوه، كون عطاها لنا حلوه بحال التفاحه. التفاحه راه حلوه، ما عدا العظم ديالها اللي كيكون مر. التفاحه راه حلوه، كان يعطينا الزيتونه حلوه ويعطينا زيت زيتون حلو، ولكن عطانا فيه هذا الماده ديال المروره. ماشي انا كنقول ماشي باش نحافظوا على المروره، باش نخليو شي شويه ديال المروره، لان المروره سواء غادي تبقى كمذاق اساسي، وهذا لن يروق الناس، هي الا كان يكون مزيان، ولكن لن يروق الناس، وانا ما متفقش في هذه المساله، لان بغينا الناس ياكلوا الزيتون، او لا نخليوه كواحد اللي كنسموه حنا اغيير غو، يعني مذاق اللي كيبقى في الاخر. لانك انت وهاد الناس ربما يقولوا وحنا هاد الزيتون كي غنديروا ناكلوه هو مر. سؤالي اخر، علاش كناكلوا الحار؟ ياك الحار حار، بورتو كناكلوه. علاش؟ لاننا حبينا الحار. انا الحلقه ديال اليوم بغيت الناس ماشي يحبوا المر، غير يستحسنوا ويستأنسوا بهذا المر هذا. فاحنا التقنيات اللي غنهضروا عليها اليوم تقنيات
تحافظ على الزيتون وعلى الزيت كماده للغذاء ماشي غير للاكل بوحده. لان من شفت انا هذه الحلقات كل شيء باغي تصور استاذ عفاف واحد كيقول لك نزيد قدا وقدا غرام ديال الملح هو كيكب بالمعلقه باش عرفتي انت راك زدتي 20 غرام ولا 30 غرام وانت كتكب غير بالملح ودايوغ راك كدير اشهار بعض المواد. ردوا البال هذه المسائل. كاين بعض الناس اللي انا صراحه وهذا الشيء هذا راه بالنسبه لنا كيمس التغذيه ديالنا وكيمس القيمه الغذائيه ديال الزيتون ديالنا وزيت الزيتون ديالنا. الله يعطيك الخير. راه ما كافيش انك دير قناه يوتيوب وتشد التليفون وتكون عندك كوزينه وتقول راني غنوري الناس كيفاش يصاوبوا زيت الزيتون. نذكر اني ما كنهضرش على كلشي يعني صراحه هذا الشيء هذايا بقى فيه الحال ملي كنشوف انايا يعني بعض الامور اللي كتعطى لا علاقه لها بالصحه. لان الزيتون باللغه الرياضيات هي واحد المعادله من الدرجه العاشره بمجهول واحد. مجهول واحد الناس اللي كيخدموا الرياضيات من الدرجه العاشره ماشي جوج ولا ثلاثه. معادله من الدرجه العاشره بمجهول واحد. المجهول شنو هو الحداقه. الوغ الحداقه شنو كتساوي باش انك تكون حادق؟ راه المساله راه هي معقده الا ما كنتيش يعني الانسان. الحداقه كتساوي اللذه زائد المحافظه على القيمه الغذائيه. يعني انت الا عطيتيني شي حاجه بنينه زائد محافظه على قيمتها الغذائيه حنا كنقول لك راكي حادقه وراك حادق. يعني الحداقه هي البنه. يعني كاينه البنه كلشي كيقلب على البنه راه كاينه البنه. يعني انا مثلا من نشوف واحد مصاوب هادشي كاين حنا عندنا في المنزل ديالنا. الوغ مصاوب الزيتون وكيبقى فيه الزيتون كيكون حامض وكيبقى فيه هذا الزيتون هذا اللي كنهضر عليه انا دابا كليته السنه الماضيه رجل صوبوا رجل باش تعرفوا الحداقه راه كاينه عند الرجال. رجل من العائله اللي صوب زيتون فيه لا غير غو ديال المروره والمذاق الاول هو المذاق ديال الحامض. انا بالنسبه لي هنا حفاظ على الماده. اذا باش تكون حادق وباش تكون حادقه خصك تصاوب لي شي حاجه يعني بنينه وتحافظ على قيمتها الغذائيه. والحداقه راه بحال البكالوريا بحال الدكتوراه بحال هذه خصك تشتغل وتشتغل وتعاود تشتغل وتخطا وتعاود تخطا. كاين الانسان اللي كيعلمنا الاخطاء ديالو. كتدخل قنوات بعض القنوات كتلقى ناس كيعلموا الناس الاخطاء ديالهم. داير اللايف ولا داير ما عرف كيصور راسو ولا كتصور راسها في الكوزينه وكتعلمنا الاخطاء ديالها. لا بغيناش نتعلموا الاخطاء بغينا نتعلموا الصواب. واي واحد ممكن يبدا في المنزل ديالو. داك الشيء قلت له خذوا ورشات في المنزل ديالكم لان راه ماشي ساهل تكون حادق وماشي ساهل تكون حداقه وهذا ماشي عيب راه كلنا كنتعلموا. فاليوم ان شاء الله غنهضروا على بعض التقنيات. غنهضروا على هذه المروره نعاود نقولها راه ما كنقولكمش خذوا الزيتون مر. كنقول الزيت زيتون نعم ممكن اما الزيتون مر كنقول لكم غير حافظوا شي شويه على داك المروره ديال الزيتون وغتشوفوها اذا حبيتوها. انا قلت شنو الفرق حيت كناكلوا الحار وكناكله هو حار حيت حبيناه. الوغ مين نوليو نحبوا هاد المروره الزوينه اللي كتكون بزيت الزيتون غنوليو نحبوها وغنوليو ناكلوها بواحد لو بليزير. الناس اللي مشاو معنا وبالمناسبه راه غدا ان شاء الله عندنا خارجه مع الاسره لجني الزيتون. عندنا ان شاء الله 30 واحد جوج. للاسف الجروب ديال غدا ولا الجروب ديال 30 واحد جوج كلهم عمروا. الناس باش يعرفوا الناس اللي كيدخلوا لاباج فيسبوك راه كاين الهاتف ديال الناس. يعني الناس كيقولوا فين غنسجلوا التسجيلات راه كاين في الهاتف في لاباج فيسبوك. راه ما التليفون حنا ما عطيناش بعض الناس وبعض الناس ما التليفون محطوط هذا تقريبا شهر هو محطوط لا في لاشين يوتيوب في الفقره في الفيديو ديال موسم جني الزيتون ولا في لاباج فيسبوك. يعني معروض للجميع واي واحد من حقه يشارك. وحنا ما عندناش كنديو هذا ولا هذا اي واحد كيمشي معنا. للاسف جوج ديال لي جروب عمرو باقي لنا الجروب ديال 22 ديال 21 22 23 ان شاء الله من يقرب ان شاء الله غنبداو تسجيلاتنا. نعم وراه كاين منسقين يعني استاذ احلامي اكيد استاذ سمير واستاذ اسماء اللي كنحييهم هذا المنبر. نعم مكلفين بهذا الاجراء هذا. طيب استاذ احلامي غنذكر المستمعين الكرام انه الارقام ديالنا 05 22 46 72 50 51 او 52 او 05 22 88 00 60 61 او 62. من ضمن التساؤلات اللي كنا توصلنا بها هو سؤال من عند لاله خيره. كتقول على انه هي في الفيرما عندهم كاين الزيتون هي كتحرص على انها كتجنيه باليد ديالها كتجيب نساء اللي كيعاونوها. قالت عندها واحد المساله قالت انا بغيت نقول الاستاذ احليمي واش انا ظالمه فيها ولا لا. فهي قالت انها كتخدم معها تقريبا واحد الناس
ديال واحد الدوار او لا باش حتى هما كيتمعشوا. كذلك هي قالت بلي هاد الناس ما شافت منهم الا الخير. كتكون حريصه على انها كتخدم فقط النساء ماشي الرجال. فهي قالت علاش استاذ احليمي، قالت باللي كتكلم على انه سبحان الله، قالت الزيتون اللي كيكون مقطوف باليد ديال النساء جربتها شحال من مره كيبقى صالح وما كتوقع عليه حتى شي حاجه، في حين انها جربت بلي بعض المرات كانوا يخدموا معاهم شي رجال او لا، قال داك الزيتون ما صبرش نهائيا. انا ملي تكلمت معاك المساله النفسيه عندك لا استاذ عفاف لا ويتقول لي لا والله اختي عفاف الا بتجربه وسولي على استاذ احليمي وغيعطيك. لا نعم هو استاذ عفاف شوف نعم الغلط اللي دارت البشريه في الصحه وانها تعاملت غير مع الماده غير مع الجسد. نعم ما تعاملتش مع الروح، والروح هي طاقه. نعطي مثال، تقدر تلقى واحد، وهذا المثال ديال سيدنا ايوب، لقات واحد جسديا مدقدق، الماده عنده مدقدقه، بالحق روحيا صحيح هذا غيعيش مزيان وغيبره. تقدر تلقى واحد كيتمشى على رجله، التحاليل كلها مزيانه، كلاوي مزيان، القلب مزيان، كلشي مزيان، والروح مريضه، هذا غيعيش معذب. فاحنا بغينا فوقاش كيترافق صحه الروح مع صحه الجسد في الاسلام. داكشي سميتو الاسلام السلام الخارجي. احنا محتاجين سلام خارجي، وشحال من واحد كيعيش سلام خارجي بالحق ما عندوش السلام الداخلي، روحه وجسمه مضاربها مع راسه. شحال من واحد دابا كيجي عندك جميع لي ماركور بيولوجيك عنده مزيانين، الغده الدرقيه والقلب والنفس وكل شيء عنده مزيان، اي بورتون كيقول لك انا مدقدق. هذا روحيا يعني الجانب الطاقي ديالو ضعيف. فلما مشى العلاج الماده، هنا غلطنا. خاصنا باش كنغديو الروح كنغديوها بالرضاعه ديال الروح، كما ملي كتكون كتعطي لولدك لو سان ديالك الثدي ديالك كتغديه. فالغذاء ديال الروح هو الاسلام، هو العلاقات الاجتماعيه الزوينه، هو الكلمه الطيبه، هو الابتسامه، هو المسائل اللي نص عليها الاسلام. والله لن ترتاح الروح الا في ظل الاسلام. فهذه المساله اللي قالتها اخت كريمه صحيحه 100%. هنا ما غاديش نعطي الاسم، غير نعطيك مثال عادي. واحد السيده بغات تعطي الخميره لواحد المراه. انا ما غنقولش باش هذه المراه هذه ما تقلقش اللي خدات الخميره. هذا السبب اللي خلاني نقول ما نقولش هذه السيده شكون. الوغ مشات قالت لها عطيني نهز الخميره بيدي. هذه الخميره هذه من سنوات وهي كتخمر بها هذه السيده. من هزت هذه السيده الخميره بيدها، هذيك المراه ديك السيده عجنات بداك الخميره والنهار كامل وما خمراتش يا استاذ عفاف، النهار كامل. يعني هنا يعني طاقيا الطاقه كاينه. هذا المساله اللي قالت الاخت مساله صحيحه 100%. نعم انا نقول لها تقدر تخدم معها الرجال، يعني باش ما نقصيوش الرجال. فالزيتون بالحق انت باش تبغي تسقط الزيتونه والزيتونه الا كانت بلديه راه كتحتاج راجل. كنسميوه حنا هذا كنسميوه فنان، سميتو في السقاط. يعني السقاط اسم نسبة انهم كيسقطوا الزيتون، الوغ السقاط كنطلقوها على الاسم ديال داك العود اللي كيسقطوا به وعلى الشخص اللي كيسقط الزيتون. فالشخص اللي معروف مثلا في الدوار انا اللي تربيت فيه، السقاط معروف، راه ماشي نيمبورت كي يجي يسقط لك. علاش؟ لان خصو يسقط بطريقه فنيه وما يطيحش هذاك الوراق باش العام الجاي هذاك الزيتونه تجيب. راه ماشي غنجيبوا اي واحد ونقولوا له سقط وطيح الزيتون، كتلقى في الارض النص ديال الزيتون والنص ديال الوراق. الوغ كاينه تقنيه خاص، كما تقني في الانفورماتيك، كما تقني في الاتصالات، كاين تقني في جني الزيتون. هذا الشيء راه كيبغي تقنيات عاليه جدا. حنا لا نستعمل ذاك الفيبرور وهذه الاشياء هذه. حنا بالنسبه لنا حنايا 200 زيتون 300 زيتون غنسقطوها غندوزو فيها وغنعيشوا معها، وهذه بالنسبه لنا لا تطرح اي مشكل. حتى 1000 ديال الزيتون لا تطرح اي مشكل باش اننا نجيبوا هذا الفيبرور. نحن نستمتع بالزيتون باش اننا نجيبوا من الفيبرور. حنا كنهضر انا شخصيا كنهضر على المنطقه اللي كنسكن فيها. ما محتاجينش الفيبرور، حنا محتاجين الانسان نهضروا معاه، نجمعوا معاه، نستافدوا معاه. مواضيع تطرح ملي كيكون الناس كيسقطوا الزيتون. الوغ السقاط يسقط لك الزيتون والمراه. هذه المساله اللي قالتها طاقيا
وعلميا كاينه وموجوده، وكاينه امثله. عطيت مثال انا قريب من هذا المثال هذايا. نعم. غير كاينه مساله نبغيو نشر ليها كذلك استاذ احليمي، لانه ياما ناس الوقت اللي كيكونوا كيسوسوا او اللي كيطيحوا في ديك الزيتون كتوقع بعض المرات بعض الحوادث. فكانت المستمعه اللي تواصلت معايا ومع الاخت سامحه عشوبي في المكالمات الهاتفيه، لكن كان ما سعفناش الحظ باش ناخذوا المكالمه ديالها، وكنتمنوا لها ان شاء الله الشفاء العاجل والقريب. استاذ احليمي كانت تعرضت لحادثه كسر الوقت اللي هي طاحت من الشجره ديال الزيتون. هذا الشيء علاش استاذ احليمي قال باللي راه ماشي اي واحد، وانما ناس اللي كتكون عندهم واحد الخبره وواحد التجربه، لانه كيطلع للشجره الفوق وكيخصو يسوس هذاك الزيتون. فنتمنى ان شاء الله الانسان يرد باله. نعم. جوج الحوادث استاذ عفاف ما يردوا من البال. الاطفال ما يطلعوش فوق الشجر. علاش؟ لان ذاك الاغصان تقدر تقيس لهم العين ديالهم. هذه مسألة، وخاصة إذا كانت الشجرة متشعبة وكبيرة. نعم. والمسألة الثانية ديال الكسر، علاش قلت أنا كما عندك تقني في الانفورماتيك، عندك تقني في السقيط، يعني اللي يطلع فوق، وخاصة دابا الأيام ديال الشتاء والشجرة كتزلق. سو كيفي الاطفال ما يطلعوش، الله يعطيكم الخير. والناس اللي كيسقطوا الزيتون وكيكون ذاك الزيتون مثلا في واحد الخندق ولا في واحد الواد، والاطفال يمشيو يرميو يدهم لا قدر الله يكون شي حشره تعضهم، الوغ من غير هذوما الانسان يرد البال في هذه المسائل هذه، فالامور ان شاء الله تمشي بخير. نعم. غادي نمشيو نستقبلوا المكالمات ديال المستمعين الكرام دائما من خلال الارقام اللي هي 05 22 46 72 50 51 او 52 او 05 22 88 060 61 او 62. غادي نمشيو باش نستقبلوا معنا في اول مكالمه. غادي ناخذوا معنا هذه المره سهام على الخط من مكناس. اهلا وسهلا بك سهام. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. كنشكركم بزاف على هذا البرنامج، وانا من المتتبعين ديالكم. مرحبا بك سهام. صحه وسلامه، وشكرا بزاف اختي عفاف على النصائح اللي كتحاولي تبدي، كتحاولي تبروفيتي ما امكن من لي بروفيسور اللي كتجيبي، كتحاولي تاخذي منهم لو ماكسيموم ديال الانفورماسيون. شكرا بزاف. العفو مرحبا بك سهام. انا كنحضر من مدينه مولاي دريس درهون اللي هضر عليها هذا الدكتور الحليمي الحلقه اللي فاتت. ودابا حنا في هاد لي بيريود هادي ديال جني الزيتون. بغيت غير نسول عافاك الدكتور الحليمي كيفاش الطريقه ديال الاحتفاظ بزيت الزيتون باش تبقى لنا يعني محتفظه بجميع المزايا ديالها. نعم. وبغيت نسول عافاك واحد السؤال واحد اخر خارج شويه على الموضوع، ولكن دابا حاولت حيت ما كيفتش ليا الخدمه داك الشيء علاش حاولت نطرح السؤال الاخر ديالي. انا بغيت نسولو على الخميره البلديه. دابا ماما نورمالمون شنقول لك، انا الوحيده اللي في الدار كناكل الخبز بالخميره البلديه. بابا ما كيبغيهاش. ماما كطيب ليا الخبز كتقطعها وكديرها ليا في الكونجيلاتور. شاك جور كناخذ ان مورسو اللي غادي ناكل ديك النهار، هو اللي كنجبدو من الكونجيلاتور اللي كناكلو. بغيت نسول واش هذه طريقه صحيحه، حيت يعني بحكم العمل ديالي انا ما يمكنش لي يعني انا نكون كنعزم كل نهار انا كنطيب الخبز لراسي، فهمتي. بغيت غير نسول على هذه الطريقه واش مزيانه ولا لا. وشكرا بزاف، وكنتمنى لكم الاستمراريه. العفو سهام. انا بغيت نسولك شحال في عمرك؟ العمر ديالي 21 سنه. 21 سنه ما شاء الله. واخا مازال شابه صغيره. تبارك الله عليك يا سهام. بارك الله فيك. ميرسي بوكو. العفو شكرا جزيلا. شوف العدوى ديال الخميره البلديه دابا استاذ احليمي مشات لصفوف الشباب، دابا كيسولوا على الخميره البلديه. دابا كاين بعض الدول العربيه الان كيطلبوا الخميره البلديه، كنقولوا غير المغرب وغتلقاوها من طنجه حتى الكويره. ولكن جميل. شوف استاذ احليمي قالت لي الاب ديالها كيرفض الخبز بالخميره البلديه، ربما المذاق او لا ما كيبغيش ياكلوا، لكن البنت ديالو حريصه 21 سنه حريصه على انها تاخذ الخميره البلديه. هو استاذ عفاف غينتهي بانه يقتنع بها. علاش؟ لان البنت ديالو هي اللي غتخليه انه يشرب هذه الفكره هذه. وهنا كيبان لنا باللي كل جيل ممكن يتاثر. نعم. والاخت الكريمه علاش مقتنعه بالخميره البلديه؟ لان اكيد جربتها. و21 سنه راه كنهضروا على السن باقي مبكر. ملي كتلقى وحده عندها 21 سنه مقتنعه بالخميره البلديه، فهذه ان شاء الله مشروع بشكل صحي، وليداتها غيترباو بشكل صحي، والزوج ديالها غيكون ياكل ماكله صحيه. يعني من هنا كيبان لك البوادر ديال الخير، لا في بنيتات المغرب ولا في وليدات المغرب. مولاي دريس زرهون اللي زوين فيها انها جات فوق الجبل. نعم. المدينه واقفه فوق الجبل. الا شفتيها من تحت فين واقفه المدينه تخلع. الا هبطتي من الجهه راه الناس كيعرفوا ملي كتكون جاي من مكناس كاينه واحد الواد كتطلع فوق منه، عاد كتطلع في هذيك العقبه اللي غتطلع في هذه. الوغ قبل ذاك الوادي الا طليتي على مولاي دريس زرهون من التحت غيبان لك الناس واحد المنظر. علاش هاد المنطقه هذه ما توليش منطقه سياحيه
وكما الناس كيمشيو لبعض الدول في العالم ويقول لك هذه المدينه فوق الجبل، كنقول لهم انا واش شفت مولاي ادريس زرونا فوق الجبل، وكتهبط لتحت عندهم واحد الصهاريج، واحد مربع وواحد مدور، واحد الصهاريج رائعه هي من في قدم الزمان صوبوها الناس في التاريخ. زائد الزيتون ديالهم زوين، الزيتون والكرموس والباكور. علاش؟ لان الزيتون لما الله سبحانه وتعالى هضر على في القران الكريم الفلاحه ديال زيت الزيتون، زيتونه لا شرقيه ولا غربيه، هذا درس للفلاحه. شنو معنات لا شرقيه ولا غربيه؟ خصها تكون ضاربه فيها الشمس النهار كامل، شرق عليها الشمس. انت ملي كتبغي تحط الزيتونه دير بحسابك قاعده قرانيه فلاحيه عطاها لنا الله سبحانه وتعالى، زيتونه لا شرقيه ولا غربيه، يعني تحطها في مكان اللي تضرب فيها الشمس في الصباح وتضرب فيها الشمس في العشيه. مولاي ادريس زرهون فيها اشجار الزيتون جوده رائعه جدا، وفيها اشجار اللي هي جريفي اللي هي ملقمه، وفيها اشجار بلديه، وفيها اشجار ذات جوده عاليه جدا. مولاي ادريس زرهون. زائد التين والكرموس. علاش؟ التين والباكور والكرموس لان هذه المنطقه منطقه حجريه فيها الحجر، ملي كتطلب من تحت كتلقى المدينه فوق الحجر. وشوف بعد الا مشيتوا مثلا المناطق ديال بني ملال، شوفوا في اوزود كتلقى الشجره ديال الكرموس نابته في الحيط، والحيط كله شجر كله حجر. معنات ان الشجره ديال الكرموس راه كتنوض، هي خصها داك الكالسيوم، خصها المعادن اللي تاخذهم، كترضع داك الشيء من الحجره. يعني هذه المنطقه هذه فيها من اجود انواع الزيتون. دايوغ هذه المنطقه هذه المنطقه ديال تونت، المنطقه ديال تونت كذلك مشيو يعني فاس، يعني القريه فاس، عين عيشه، تونت عاوتاني غير كتدخل لتونت عقبه كبيره كتبدا من الاول كتقول لك الا ما كنتيش رياضي غادير دوميتور ورجع بحالك. يعني في الاول الدخله ديال تونت واحد العقبه كبيره كتقول لك هذه المكان ديال اهل الرياضه وخاصك تمارس الرياضه تما. فتما عاوتاني كاين زيت الزيتون جوده رائعه. كندوروا على المنطقه ديال تروال، كندوروا على المنطقه ديال نواحي والزان، المنطقه ديال عين بيضاء، المنطقه ديال اسجن، المنطقه ديال غويبه، المنطقه ديال ستار، المنطقه ديال فيدور. المناطق هذه حتى كنوصلوا للقصر الكبير، عاود كنهبطوا للمناطق اخرى، المنطقه ديال مكناس وحنا غاديين المنطقه ديال قلعه السراغنه، المنطقه ديال تحناوت. هذه مناطق كلها فيها اشجار، وانا صراحه ربيت الكبده على الاشجار الكبيره، الاشجار البلديه، الاشجار الملقمه، وباقي الناس كيلقموا. كاين الناس اللي عندهم كفاءه عاليه يعني كيلقموا الشجره وكتكون بريه وكتطلع الزيتون. فاللي غادي نقول للاخت الكريمه، فالطريقه بجواب مباشر، الخبز ديالك طيبها وخليها تبرد شرط اساسي، ونحطوها في الثوب ديال حياتي، وخلوا نلوي عليها شي حاجه بلاستيكيه. المهم ان التماس المباشر يكون بين الخبز وبين الثوب ديال حياتي. نلوي عليها الثوب ديال حياتي، نحط كاع الخبز ديال 3 ايام 4 ايام. اللهم ناخذ الخبز ديالي انا وعارفه، ولا نمشي نجيب شي حاجه اخرى. فنقدروا نعجنوا غير 2 مرات في السيمانه، ونحطوا الخبز في الفريغو. غير هو الا كنتي غتفطر بها جبدها في الليل، كنتي غتغدى بها جبدها في الصباح، كنتي غتعشى بها جبدها مع العصر فقط. وممكن اننا نضمنوا اننا ناخذوا هذا الخبز. نعم. كانت سولات كذلك سهام من مكناس سؤالها الاول بخصوص زيت الزيتون، كيفاش نحافظوا على القيمه ديالو استاذ احليمي؟ نعم، هو هذا سؤال جيد. ملي كتلقى واحد كيقول لك كيفاش ندير انا الزيتون نحليه ما جبتش قيمه غذائيه، بالنسبه لي انا السؤال كيكون ناقص. يعني مادام الاخت سولت على القيمه الغذائيه فهذا حرص منا. شي استاذ عفاف لو فتد يقول لك شي واحد انا كنحب شي اي واحد يقول لك انا مثلا الناس لما كنكون مثلا نقاش معهم، اول مفتاح عندي انا واش كدير خميره بلديه واش كتحبها. علاش؟ لان الخميره البلديه ان فوا ديرها وتحبها صافي تحلوا لك البيبان كاملين. نعم. لان كتولي تتعامل مع الخميره هي اكثر حساسيه، صافي راك عندك قابليه انك تقبل جميع المعلومات بيان سور بمنطق. حنا كنهضروا بمنطق وبقناعه. اما الاب ديالها ان شاء الله سيقتنع. هو حاله حال الاخ الكريم اللي كان في الحلقه الماضيه كان قال لنا قال لك الام ديالو ولا ما عرف شي واحد من الاسره ديالو كيقول له تصنت البرنامج، كيقول له شنو البرنامج هذا، في الاخر فاش تصنت عاد فهم هذا. يعني الشخص هذا من حقه بيان سور، من حق الانسان عنده المنطق في الدماغ ديالو. اي انسان الا وعنده المنطق، وحنا ما بغيناش نجردوا الانسان من المنطق. يعني اقتنع وخذ الفكره واقنع راسك. المرحله واصعب مرحله هو انك تقنع راسك. يعني شحال من واحد كيكمي وعارف الكارو موديل بالحق باقي ما قدرش يقنع، هو تقتنع ولكن باقي ما قدرش يقنع راسه. فبالنسبه له هي الزيتون كيفاش نحافظوا عليه. هنا غادي ندخلوا لصلب الموضوع. نعم. الو خدينا احنا الزيتون
لان المره الاخرى كنا عطينا بشكل عام نحاولوا نفصلوا هذه المساله. انت باش تخدم الزيتون خاصك اشياء ضروريه في المنزل. اولا ماء، يكون ماء ديال المنابع ويكون ماء نقي، حبذا لو انه لم يكونش معالج بشي ماده من الكلور من هذه المسائل. اذا الانسان لقى الماء ديال المنبع يكون احسن. جيد جيد، ما رائع جدا، الماء ديال المنابع رائع جدا. ما عندكمش خرجوا الباديه السبت وحد ملي تجيبوا الزيتون جيبوا معاه الماء او لا صوبوا داك الشيء في الباديه وجيبوا المسائل ديالكم، لان فقط المساله اللي انا شفت انا بعض الحلقات كتعطى ولا شي واحد هضر على الماء. الحبه ديال الزيتون كتهرى الا ما عندكش الماء مزيان. هذا شيء اساسي. الاواني الزجاجيه بيان سور يكون عندنا الحار، يكون عندنا الكمون، يكون عندنا ابزار حبوب، الزعتر، ازير، فيو، هذو كاملين، الثومه، البصله، هذا الشيء غنحتاجوه للشرموله. شحال عندنا من نوع ديال الشرموله؟ عندنا ملايين الانواع، كل منزل الا وهذا الشيء حنا لاحظناه. اي ناس مشينا عندهم الا وكناكلوا واحد الزيتون بطريقه، ما حنا غنعطيو غروس موضوع يعني بصفه عامه شنو الاشياء اللي انت ملي كتجي عندك مراحل. شنو هي المراحل؟ اولا الفرز ديال الزيتون. شنو معنى الفرز ديال الزيتون؟ انك تفرز الزيتون الخضر والزيتون لا داك الارجواني ولا الزيتون اللي قريب للحموره، والزيتون الكحل. لان الحبه ديال الزيتون كدوز بمراحل، كتكون خضراء، كتولي حمراء، كتولي كحله. شوف الله سبحانه وتعالى، شوف الجميل، شوف ربي شنو كيعطينا اشارات في الشجره. في الشجره كاينين اشارات، كتلقى في الشجره حبه خضراء، حبوب خضرين، وحبوب حمرين، وحبوب كحلين. هذا إن دل على شيء انما يدل على التنوع اللي عطانا الله سبحانه وتعالى باش تمتع بداك الشجره وانت باقي كتشوفها. دا رايت نعيما وملكا كبيرا، اللون الاخضر. فانت اللي غتجيبوا للدار احنا كنهضروا على السقاط. كاين السقاط الا ما كانش بروفيسيونيل كيضرب داك العود كيضربوا في الزيتونه نيشان، الزيتونه الا تجرحات مشات، يعني خصو يضرب هو في ذاك الغصن باش الزيتون يهبط ما يكونش مجروح. كنديروه للدار. شنو كنديروا؟ كنعزلوا الخضر بوحدو، ونعزلوا الحمر بوحدو، ونعزلوا الكحل بوحدو. علاش؟ لان الا خدمنا الحمر مثلا مع الخضر هذاك الاخر غيتهرى على الاخر. اذا شنو كنديروا؟ عاود المرحله الثانيه اننا كنشدوا الزيتون حبه بحبه. راه الحب هذا راه حنا كنتعاملوا مع الذهب. ملي تشوف شي واحد كيخدم الزيتون راه هذاك ذهبي، هذاك بالنسبه لي انا ذهبي. راه الزيتون خصو، وزيت الزيتون خصها تحط مع الذهب، يوليو يبيعوها الذهبيه كما الزعفران ولاو كيبيعوا الذهبيه. فاقول واعني ما اقول، وانا غنقول شنو هو الذهب اللي كاين في زيت الزيتون في هذاك المروران اللي الناس كل شيء كيحاربها. فكنعزلوه ونحيدوا داك اللي ابيلي اللي هي مجروحه. اي وحده مجروحه، اي حاجه اللي هي فيها شي جريحه نحيدوها. علاش؟ شوفوا الحبه ديال الزيتون حلوها، بركوا عليها، كتبرك عليها كيخرج منها واحد السائل ابيض. هذاك السائل الا خليتيها غير شويه كيولي اسود، هذه الاكسده. وانت عاوتاني الا بغيتي يدك ما يكحالوش، انا ماشي مع لي كون، ما نلبسوش لي كون. الوغ ندير يدي شويه في الحامض، حدايا واحد السائل فيه شويه الماء والحامض. اشاك فوا نبغي نخدم انا هذا ندير في يدي الحامض. الوغ الحامض يمنع التاكسد ديال هذه المواد هذه اللي هي مواد في الزيتون، وما كيكونش هذا المشكل هذايا. فشنو كنديروا؟ كنفرزوه. عندنا عاوتاني اختيارات كثيره. كنشد انا داك الزيتون الخضر، شنو كندير له؟ الا بغيت انا ناكلو مثلا من هنا عام راه غادي يدخل زيتون واحد اخر، ناكلو مثلا من هنا من اليوم مثلا من هنا 6 شهور عاد ناكلو. شنو غندير له؟ غادي نخليه هكاك صاين، ما نشقو من ندير له داك الشقيقات اللي غيديروها لا، نخليه هكاك يتغسل مزيان ونحطو في ماء. وداك البراميل اللي كاينه، الناس دابا عنده براميل، حبذا لو ان داك اللينوكس يشريو حتى الناس البراميل يديروا فيه الزيتون. بالمناسبه هنا غادي نحلوا واحد القوس، الناس كيسولوا على ملي غنجيبوا داك اللينوكس خصهم يعرفوا الناس بلي نحن لا نبيع ولا نشتري في هاد البراميل هذوما. مشيتوا لبني ملال راه كاينين تعاونيات كيبيعوه، الوغ في الخارجه ديال بني ملال كاينين تعاونيات كيبيعوه. مشيتوا للدار البيضاء كاينين الناس كيبيعوه، مشيتوا للشاون كاينين الناس كيبيعوه، مشيتوا لجميع المدن المغربيه باش ما يقولوش الناس راه وحنا ما كنديروا الاشاره حتى شي واحد. انا كنديروا الاشاره الماده صحيه. البرميل ديال لينوكس بجوده مزيانه بالروبيني ما يكونش اللي كيكون مصيب داير ضعف في الفينيسيون راه كيكون باين. الوغ الجوده مزيانه كاينه في المغرب كامل، ما غاديش نعطيو للناس شي مكان اللي يمشيو له. علاش؟ لان يسوفي انك تمشي تسول
غادي تعرف فين كيتباع، لان حنا ما عندناش واحد الشخص محدد كنصيفطوا عنده الناس بقدر ما حنا. وانا شخصيا كان خديته من النواحي ديال وزان، كاين اصدقاء اللي مشينا كاملين خداوه من النواحي ديال بني ملال، كاين الناس اللي خداوه من الدار البيضاء، كل واحد منين خداه. يعني البرميل موجود، اون فوا نسولوا عليه غادي نلقاوه موجود. فقلت انا يا نحطوه هذا الزيتون هذا كنحطوه صاين، كنديروا له الماء كنديروا له الملحه وكنسدوه مزيان، ممكن يبقى لك 6 شهور 7 شهور حتى ل 8 شهور. داك الساعه كنجبدوه. الا بغيت نشقو يعني مهرس، الا بغيت يكون ندقو، الا بغيت نشرملو، الا بغيت يكون محمد، الا بغيت نتقلو. مثلا بغينا نصاوبوا الزيتون متقل دابا في هذا الوقت هذا. الا سمحتي استاذ احليمي غادي نعرفوا الطريقه معاك كيفاش غادي تكون، فقط نتوقفوا مع فاصل قصير وراجعين، بقاو معنا. وحنا رجعنا معكم من جديد مستمعينا الكرام، دائما في برنامجكم صحة وسلامة رفقة الأستاذ محمد أحليمي، متخصص في التغذية الصحية والحمية العلاجية. غادي نمشيو نستقبلوا مكالمة ديال خديجة بنت تطوان معنا، وغادي نرجعوا باش نتكلموا مع أستاذ أحليمي على الطريقة اللي هي خاصة بالزيتون اللي غادي نتقلوه. ناخذوا خديجة على الخط معنا من تطوان هذه المرة. مرحبا بك خديجة. مرحبا بك بنتي. أهلا وسهلا، مرحبا بك لاله خديجة. مبارك عليكم وعلى وليدي أحليمي. شكرا جزيلا الله يعطيك الخير. هذا والله ملي ركبت لي التليفون ونهضر معاكم الشرف لينا لاله خديجة، مرحبا بك. يخليك بنتي يا ولدي، ربي يخليكم ويطول في عمركم. امين امين يا رب. انا من الناس اللي متبعينكم بزاف، ومشيت انا والوليدات ديالي والعائله ومشينا لواحد الغرسه هنايا، راه استاذ احليم يكون يعرفها هنا في بن قريش تطوان. الله يودي الله يودي المكان ديال الماء وديال البرقوق وديال نصحتينا بيدينا. نعم والله لا تبارك الله، البرقوق والمشماش عندكم موجود تما والجوده رائعه جدا. الحمد لله. حنا كنمشيو زعما غير كنشريوه، ولكن كنتعاملوا مع جيد برافو عليك. وطفناه بيدينا وجبتو ودرت هذيك الطريقه اللي قلتي ديال الزيتون. دابا غير درت واحد 2 طرق، درت هذاك اللي كيتقل دابا راني كناكل منه. برافو عليك. واخا مر كتبقى واحد شويه المروره، ولكن الجديده ماشي بحال ديال الزنقه، كوميم كناكلوا شي حاجه اللي بيدينا. نعم، عطينا طريقتك بسرعه الا سمحتي لاله خديجه، شنو الطريقه لانه هي النقطه اللي كنا غنتكلموا فيها مع استاذ احليمي. نعم، جبناها لاله وغسلته مزيان ودرتو في هذيك الخميشه ديال الطحين، غسلتها مزيان وثقلت بواحد المحيبقات عندي هنا في الدار، غير واحد الصيصه هنا عندي في الدار، وخرجت هذيك المروره كامله غير تقريبا كامله شي 15 يوم هكاك. ودابا والله الا راه مخير، غسلته جبدته غسلته من الملحه مزيان، خليته نشف غير هكا عندي في واحد بلايصه عندي هنا، ودرته في زيت العود ودابا كناكلو. نعم، خرج مخير كناكلوه دابا بالزيت. دابا واحد اخر اللي درت بغيت نسقسي عليه الاستاذ، هذاك درتو زعما قال كيبقى هكاك شويه كتبقى صحيحه، مع هذا شي شويه كيتضغط، عرفتي ملي كتقلي عليه. نعم دابا استاذ هذاك درتو في داك البيدوزه، في هذاك البيدو ديال الزيت، ودرت عليه الملحه، ودابا غير كنديهو نجيبو، قال لك هذا كيبقى كيصبر. بغيت غير نعرف دابا هذا حتى هو نفس يعني ما فيه حتى شي مشكل. ابدا واش يكون مشكل. صافي وكنجبدو كنرقدو في الزيت، انا كنخليه مرقد في الزيت. هذيك الطريقه اللي قال الاستاذ هو اللي كنديرها، باقي عندي الزيتون ديال العام اللي فات باقي كيما العام اللي فات. كنصنت الحلقه ديالكم النيت، انا متبعاكم دائما وابدا. برافو تبارك الله عليك الله خديجه. يا رب يا رب امين. والله يكمل عليكم بالخير والله يسهل عليكم كامل يا رب امين. الله ييسر اموركم كما كتنصحونا، والاستاذ كيعطينا داك الشيء من قلبه كيدخل القلوب ديالنا. الله يكملكم بالخير والجمعه، يخليكم دائما منورين يا رب دائما منورين كما نورتوا لنا حوايج اللي ما كناش كنعرفوهم وعرفناهم على الطريق ديالكم صحيه، بعدنا على كاع داك المعلبات وعلى كل شيء الحوايج اللي كتجيب لنا غير الضرر لوليداتنا، ونحمد الله ونشكروه. العفو لله خديجه. وواحد السؤال ثاني الله يرضى عليكم. دابا غير الزيت انا عندي كما الاستاذ قال لك على القرعه ديال الزاج، انا والله استاذ عندي قرعه ديال 20 لتر. برافو ليك. وكنديرها ولكن مخبياها بحال كي قلتي مخبيه الذهب ديالي باش ما يهرسوهاش الدراري. والله ودي شوف انا غنعطيك واحد، كنحاول عليها بحال محاول على شي واحد من ولادك كيديرها. غنعطيك واحد الاقتراح، غادي تشدي داك القريعه غدوريها بالثوب ديال الحياتي عند شي خياط يفصل لك الثوب ديالها ياك، اذا كتبغيها مزيان، وغتمشي عند شي حداد غيصوب لك هذاك الحديد الرقيق ديك الساعه صبغيه، كيصوب لك لا فورم ديالها والجامع انها تهرس وتبقى مده اللي طويله بزاف. ممكن زعما ممكن اكيد الا كان شي حداد فنان اكيد يصوبها لك.
ايوا صافي عندها حق. دابا كما قلتي كنحاولوا عليها على التهراس، ولكن انا كنولي مريحه كنخلي فيها الزويته ديالي. كنبقى ما كنحسن من البلاستيك كيدير النسمه خايبه وكيكرفس. اكيد. نعم. غنشكرك بزاف لاله خديجه، غنشكرك بزاف تواصلتي معنا هذا الصباح من تطوان، شكرا جزيلا لك. اذا غنرجعوا للنقطه ديال الزيتون المثقل، استاذ احليمي تكلمات خديجه على واحد الطريقه اللي هي جرباتها، واش طريقه صحيحه؟ نعم، هو الزيتون المثقل من ضمن لي زوبسيون ديال الزيتون اللي كنصاوبوهم باش يفهموه الناس. الزيتون المثقل هو داك الزيتون اللي كناكلوه كيكون فيه التجاعيد، كيكون مكمش، مكمش تماما. هذا كيفاش كنصاوبوه؟ كنختاروا غير الحبه اللي هي وصلت للنضج الكامل، اللي هي حبه كحله، وما تكونش يعني باقي فيها التراب، تكون مغسوله مزيان بالماء، يكون ماء نقي، ونغسلوها المره الاولى والمره الثانيه والمره الثالثه. مساله بسيطه جدا، غتاخذ اما واحد السليله ديال القصب، او لا غتاخذ من الاحسن تكون داك السله الكبيره راه كانوا كيديروا فيها البيض، هذه شحال الناس، او لا ناخذوا داك الخنشه ديال الخيش كما كنقولوا حنا بالمصطلح العامي ديالنا. داك الخنشه راه كيجيبوا فيها بزاف ديال الامور. هذيك الخنشه علاش؟ باش تسرب لنا هذاك السائل. غادي نشدوها وغنغسلوا الزيتون مزيان وغنبقاو نحطوه في داك الخنشه. الوغ نحط شي شويه وندير شويه د الملحه، عاود نحط شي شويه، واخا دير الملحه بزاف هنا لان غنغسلوه في الاخر. الوغ يدار الملحه حتى كنديروا الملحه ونديروا هذا الزيتون، كنسدوا هذيك الخنشه كنحطوها في واحد المكان باش تقطر وردوا البال عافاكم، لان هذاك المرجان هو يعني خطير جدا. راه تصور ديروا في السطح، راه الضاله راه ممكن يدخل لك تلقاه داخل هذه، لان هذيك الماده ديال المرجان ماده خطيره جدا، كتخترق كتخترق السيما. ولا مشكور استاذ حليمي، في الحلقه الماضيه قلتي انه الناس اللي كيهزوا مثلا دوك الخناشي في الطوموبيل ديالهم، الا سولتيهم كيقول لك داك المرجان ذوب ليا مثلا الكفر ديال الطوموبيل. نعم، وهذا الشيء علاش كانوا يجيبوا الزيتون يجيبوا في البرامل، ما يجيبوش هكا في خنشات ولا في باش ما يقطرش. باش ما يقطرش الطوموبيل. يعني في منطقه، اولا الناس مثلا يبغيو يديروا بانيو، مثلا كيديروا مثلا كرسي ويحطوا فوق منه ويديروا بانيو باش داك الشيء اللي يقطر في البانيو. الوغ نحطوه نتقلوه كل يومين نقلبوه. سا ديبون، بغيتي تحافظ على داك المروره شويه كتبقى تذوقو. من يبدا يحلى ويبدا يعني في داك الذوقه اللي كنذوقو تما غتشوف المذاق اللي غيكون عاجبك نتايا. الوغ ها هو وجدنا شنو كنديرو، كنجبدوه وكنحاولوا نغسلوه بالماء. هذه المرحله اللي كتنقص بعض الناس اللي كيعطيوها التحضيرات. الله يعطيكم الخير، انا ضد هذه الفكره ان ندخلوه في الفران ينشف. ما كندخلوش في الفران، كنحطوه في واحد البلاصه اللي كيضرب فيها الهواء، وملي كينشف شنو كنديرو؟ نعيد له الماده الدهنيه. باش كنعاودوا له الماده الدهنيه؟ كنكبوا عليه الزيت وكنخلطوه، وكيولي داك الساعه ممكن ناكلوه ونستهلكوه بطريقه عاديه، سواء هكاك بوحدو، سواء نديروا له الشرموله اللي مصوبه مثلا من الثومه ومصوبه من الفلفله ولا مصوبه هذه، فهنا ما كاينش مشكل. نعم. طيب نمشيو هذه المره باش نستقبلوا معنا مكالمه اخرى. ناخذوا فدوى على الخط من الرشيديه. استاذ احليمي مرحبا بك فدوى. فدوى صباح الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. صباح الخير دكتور احليمي. صباح الانوار فدوى. انا اللي تكلمت معكم الاسبوع اللي فات، عندي الحظ الحمد لله هذا الاسبوع. اشنو السر فدوى؟ دابا راه بزاف ديال المستمعين طرحوا هذا السؤال، تكلمات الاسبوع الماضي وهذا الاسبوع. مرحبا بك فدوى. شوف والله العظيم سبحان الله مساله حظوظ وصافي. نعم تفضلي يا فدوى. بغيت غير نشارك معكم. كنت قلت لكم الاسبوع اللي فات انني مشيت وجدت الزيتون. بغيت نشارك معكم الطريقه ديال الوالده ديالي كيفاش كتحتفظ به. واخا مرحبا. بالنسبه ملي كيسقطوا الزيتون كيفصلوا كل نوع كيغسلوه. بالنسبه للوالده ديالي كتغسلوه، كتجمعوا. بالنسبه للخضر كتخليه كيدور عليه العام، كتجمعوا في واحد برميل كبير وكتكب عليه الماء ديال البير ولا ديال الساكيه، ولا ممكن يكون الماء ماشي ديال الروبيني. كتخوي عليه الماء مزيان حتى كتغطيه، ما كتخليش ليه فين ما خصوش فين يتنفس، ما تبقاش فراغ. كتعمر عليه مزيان وكتسد عليه مزيان وكتحطو في شي بيت مظلم عند تمام. وكتسد عليه شي بيت مظلم وكتخليه كيبقى حتى العام الاخر ديال موسم الزيتون هما باقيين كياكلوا تماما. هذه النقطه اللي هضرنا عليها. تمام. كيبقاو كياكلوا فيه العام كامل. حنا نيت كتصيفط لينا سكينه لهنايا لديورنا حنا البنات، كتصيفط لينا كيبقى بحال اللي يلاه تصايب هذا العام، وكتبقى في البيت هذيك المروره. وقت ما بغات كتجبد وكتشق وكدير كتبقى
ليه الماء واحد اليومين ولا 3 ايام لما هذا بنوزد ليها وكتدير ليه لقامه وكتبدا تاكل فيه. وبالنسبه لزيت الزيتون هما تبارك الله ما عندنا تبارك الله الزيتون في بنين الله الموجود كيسموه هذه زعما من هنا كان كل الوالدين ديالي الله يخليهم لي ويعطيهم الصحه امين على هذه الثروه اللي خلاوها جدودي الله يرحمهم في هذا النهار الكبير. وكنوجه واحد التحيه كبيره للوالد ديالي مسكين رغم كبر السن ديالو رغم انه مريض بالقلب وهذا مسكين كان ياخذ العناء ويمشي حتى بين الليل ويشوف ويقابل مسكين وكتلقاه خاطرو بحال الا تقول لك الزيتون عندك كيجلس مسكين كيدير كرسي قدام الجنان وما خص حتى شي حد يقرب لذاك الزيتون ما خص حتى شي حد يوصل له وبحال الا تقول لك الزيتون كيقول لك لا خلاه لي الوالد ديالي هذا دواء اكيد نعم كيبقى مسكين محافظ عليه. وبالنسبه لزيت الزيتون ما نطولش عليكم حتى هو كيحتفظوا به في البرام الكبار وكيديروا في واحد البيت مظلم ما فيش اشعه الشمس ما فيش الضوء كيكون داك البيت مظلم وكيحتفظوا به. احنا عندنا زيت الزيتون على مدار العام بنفس الخضوره وبنفس اللون ديالو والمذاق ديالو النهار الاول. نعم جيد. وانا غنشكرك بزاف فدوى تواصلتي معنا من الرشيديه، شكرا جزيلا على المكالمه ديالك وتقاسمتي معنا التجربه ديال الام والاب ديالك وهذا هو الحب اللي تكلم عليه استاذ هو غير انا نقول الاخت الكريمه غير انت عندك المضمه ديال الذهب وهو عنده الشجره راه بحال راه نفس الكنز نفس كل شيء. غير بالمناسبه استاذ عفاف مدام الاخت الكريمه اتصلت بنا بالرشيديه ان شاء الله كاينه واحد الجوله كاينه واحد التحركات ان شاء الله غنبداوها من غدا ان شاء الله باذن الله في الانشطه ديال اكاديميه فن الحياه ان شاء الله. الو غدا عندنا رحله ان شاء الله مع الاسره نهار 24 في الشهر نهار 24 شهر ان شاء الله نكونوا في مدينه الدار البيضاء وهذه هي المفاجاه اللي كانوا كيتسناوها الناس. الو ان شاء الله غنكونوا في المركز الثقافي عبد الله قنون شارع برشيد عين الشق. الو هذا هو العنوان. يوم المحاضره نهار السبت 24 نوفمبر العنوان هو فن الحياه. إن غادي نكونوا في الجوله ديال اكاديميه فن الحياه. الوغ التاريخ 24 نوفمبر يعني 24 نوفمبر الاسبوع الجاي ان شاء الله نهار السبت الجاي الشارع يعني المركز الثقافي عبد الله قنون شارع بالرشيد عين الشق في الدار البيضاء. الوغ هنا ان شاء الله الدعوه عامه الناس مرحبا بهم يكون نقاشات غنهضروا على المسائل كامله ان شاء الله باذن الله من اجل اننا يكون اللقاء ونجدد اللقاء لان مده كبيره ما تجددنا اللقاء. الوغ على اساس ان نهار 25 في الشهر يعني شوف البرنامج 24 في الشهر غنكونوا في الدار البيضاء عندنا محاضره. نهار 25 في الشهر غنكونوا في دوره تكوينيه في مدينه مراكش. الناس اللي بغاو يشاركوا في الدوره التكوينيه المساله بسيطه الله يعطيكم الخير. راه عندنا صفحه ديال الفيسبوك المسؤول عليها هو المهندس سمير يعني هو اللي مسؤول على الصفحه. غادي تدخلوا للصفحه محمد احليمي كتبوها بالفرنسيه او كتبوا بالعربيه صفحه محمد احليمي تخرج لكم الصفحه راه فيها الهاتف ديال السي خالد هو اللي مكلف فهو داخل السي خالد راه كلشي كيعرفوا فريق فن الحياه وفريق اكاديميه فن الحياه. وانا بغيت نحييه بزاف استاذ احليمي الاستاذ خالد علاش هرس واحد النمطيه اللي بقات لسنوات. انا صراحه هذا السيد بغيت نحييه بما انه ذكرتي الاسم ديالو. هذا السيد اللي وضع الصوره ديالو القصريه قدامه هو كيعجن فتحيه كبيره ليه. هرس واحد النمطيه واحد الصوره اللي بقات وبغاو يخليوها شي ناس فقط حكر على المراه كأن المراه مكتوب عليها فقط غير العجينه والشقه ديال الدار. فتحيه كبيره لهذا السيد هذا. تصور عنوان البساطه نعم ولا الكوميديا ديال المراكشيين والحداقه ديال المغربيات وش نقول لك كاين اشياء صفات اخرى زعما ما شاء الله يعني انسان انا صراحه احب النوع هذا من البساطه وبزاف ديال الامور وسبحان الله يعني المهمه ملي كتعطاه شي مهمه كيديرها كما يجب. لان ما يفوتنيش كما شكرتي استاذ عفاف كنشكر السي خالد واحد الشكر كبير وكنشكر كل الاعضاء ديال فريق فن الحياه واكاديميه فن الحياه بما فيهم السي سمير بما فيهم السي عثمان يعني راه حنا نشتغل كفريق يعني كخليه نحن من اجل اننا نمشيو بهاد الافكار هذه لقدام. الناس كيظنوا الحليمه راه ما غاديش انا بوحدي راه معايا فريق اللي كنشتغلوا جماعه والسي خالد راه صراحه الناس اللي في مراكش راه ولا اسمي هو معروف. وهذه المساله استاذ عفاف حنا ديما كنعيشوها يعني لو تشوفوا خالد كيخدم الخبز باليد ديالو راه والله العظيم ما كاينش شي مره ما ديرش النفس صراحه
علاش؟ لان واحد الطريقه كي كيشتغل بها واحد وبحب الناس راه كيشوفوه لان الناس اللي حضروا معنا الورشات واللي حضروا معنا في الدورات وراه غنكونوا ان شاء الله 25 في مدينه مراكش طيله يوم كامل، فيها الوجبات، فيها المحاضرات في مكان من اروع الامكنه اللي كاينه في مراكش. الوغ الهاتف ديال السي خالد راه كاين في الصفحه، الناس يتصلوا به على اساس ان نهار 30 واحد جوج غادي نكونوا ان شاء الله في دوره في خرجه مع الاسره. بالنسبه للرشيديه غادي نكونوا في الرشيديه نهار 16 ديسمبر. الوغ 16 دو جانبير غادي نكونوا ان شاء الله في مدينه الرشيديه في دوره تكوينيه كذلك. تدخلوا على الصفحه ديال الفيسبوك راه غادي تلقاو ان شاء الله الهواتف ديال الاخوان، التفاصيل كامله والتفاصيل على اساس كل ويكاند على اساس نهار 23 عاوتاني في ديسمبر غنكونوا في مدينه الشفشاون، يعني ملي يقرب ان شاء الله التاريخ. الوغ عندنا ان شاء الله 24 الدار البيضاء، انا قلت العنوان هذيك الساعه نذكروا ان شاء الله. ما كتسمح لي استاذ احليم وهذه فرصه كذلك باش نقولها للناس ديال برشيد والنواحي السطات، يعني كيجيو تساؤلات كثيره فكتكون هذه فرصه. فمثلا 24 نوفمبر غتكون في مدينه الدار البيضاء، فالدعوه راه مفتوحه عامه حتى الناس ديال السطات وبرشيد والنواحي، يعني كاع البلايص ولا الاماكن اللي هما قريبه. فهذه راه هي فرصه باش يكونوا حاضرين، لانه غيكون كيف ما قلتي نقاش مع الناس وتساؤلات وهكذا، فممكن انهم يتواصلوا معك كالعاده. ونقول العنوان المركز الثقافي عبد الله القنون، شارع برشيد عين الشق في الدار البيضاء، على الساعه ان شاء الله الثانيه زوالا. الوغ على اساس قلنا 25 في مدينه مراكش، 16 في مدينه الرشيديه، 23 في مدينه الشفشاون. بالنسبه للشفشاون والرشيديه مي غيقرب التاريخ بواحد الاسبوع غادي نعطيو التفاصيل ان شاء الله باذن الله. بقى سؤال استاذ احليمي، وهو بالنسبه للناس وكنظن انها نجاة من صله، فكان هذا هو السؤال ديالي لانه خديته من سميحه، لانه للاسف الوقت ما كفاناش على انه نستقبل المكالمه ديالها، ولكن انا وعدت سميحه باللي راحنا غادي نجاوب على السؤال ديالك نجاة من صله، وشكرا على الحرص انك تواصلي معنا. نجاة، المشكل ديال المراره، الناس اللي مزولين المراره، وكيبقى السؤال مطروح استاذ احليمي بالنسبه للزيت البلديه، بالنسبه للزيتون مرقد كذلك، واش كيكون شي تاثير ولا لا؟ ما كاينش تاثير ابدا استاذ عفاف، والناس اللي عندهم المراره ياخذوا زيت الزيتون. بالحق زيت الزيتون الله لا تشرب، الله سبحانه وتعالى قال وشجره تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للاكلين، ماشي للشاربين، للاكلين. الوغ بشكل مباشر، الوغ بكميات بسيطه، بكميات معقوله، الاسراف راه في اي ماده ما خصوش يكون، ممكن انها تدخل. فقط استاذ عفاف واحد المساله تقنيه في الحلقه باش نكونوا وفينا الحلقه، هو ذاك الماده المره اللي راجعه لواحد الماده سميتها الاولوغوبيين. هاد الماده الاولوغوبيين هي اللي كاينه في الزيتون وكاينه في زيت الزيتون. انت يعني انا بالنسبه للانسان 3 شهور دابا خصو يبقى ياخذ الانسان الزيت في هذاك المروره، في هذاك الخضوره، والزيتون يبقى شويه ديال ذاك المروره، ما تحاربوش هذه الماده. شوف سبحان الله، ماده الاولوغوبيين انا كنقول هي ماده اغلى من الذهب. علاش؟ الناس اللي عندهم انقاص الوزن كيمشيو عند المختصين ديال التغذيه، اول حاجه كيدير له، ما كيهضرش على كل شيء مع الناس، كيحيد له الدهون. حيدنا زيت الزيتون، خطأ فادح، خطأ راه باقين في الجاهلية الغذائية إلا كنا كنحيدوا زيت الزيتون شي شخص على وجه الأرض. الوغ هاد المادة الأولوغوبيين كترفع واحد العملية كتسمى لا تيرموجينيز. علاش؟ لأنها كترفع واحد المادة سميتها لا تيرموجينين. هاد لا تيرموجينين كتخلي الخلية السمراء أنها تحرق الطاقة وأنك تنقص الوزن. يعني أنت باش تنقص الوزن خاصك تاخذ زيت الزيتون. أكثر من هكا أن الأولوغوبيين كتعطي للجسم، كتخليه يفرز الانسولين. الوغ وقاية عند مرضى السكري ووقاية بالنسبة للناس اللي كيحميو راسهم مرض السكري. أكثر من هكايا أن المادة يعني راه السكر ماشي غير الانسولين، مادة لاميلين. الوغ مادة لاميلين apostrophe AMYLINE، ماشي لاميلين ديال الدماغ بقد ما هي لامين لا فيناليزون ديال الانسولين. الوغ هاد الماده رائعه جدا للجسم. اذا هاد المروره حاولوا عافاكم الله يعطيكم الخير تخليوها، وحده كاع هو اننا نخليوها ماشي اننا نحاربوها. نعم. اخر سؤال بسرعه وفاء كتشير ليا استاذ احليمي، الناس اللي كيعصروا ورق الزيتون مع الزيتون صحيه ولا لا؟ اكيد 100%، ما كاينش مشكل، بشرط انها تغسل مزيان. شكرا جزيلا ليك الاستاذ محمد احليمي، متخصص في التغذيه الصحيه والحميه العلاجيه، ونتلاقاو معك ان شاء الله الاسبوع الماجي. لكم اطيب ورق تحيه من عفاف ماجد، رافقتكم وراء الميكروفون. شكرا لوفاء فائز فندا كانت معي في الاخراج، وسميحه عشوبي مشكوره كان في استقبال مكالماتكم. جمعه مباركه ان شاء الله للجميع، الى اللقاء.